Voilà, salam alaikum. Azo Khouti, salam alaikum. Bonjour. Encore une fois, ça nous fait franchement plaisir de voir كل الجزائريين والجزائريات اللي لحقوا معنا في ساحة الجمهورية, la place de la République. Aujourd'hui, je ne vais pas revenir sur ce que les camarades, ma sœur Falida, donc je rejoins ce qu'elle avait dit intégralement. Sauf le Torah, je suis dans la révolution depuis, donc je la vois comme ça, mais ça ne pose aucun problème à Falida, parce que nous sommes intégralement dans la même optique, la même vision des choses, et comment y aller. من 22 février ou février tout simplement pour respecter le 17 février à Paris et le 16 à Kharata باش ما يكونش يعني نقاش في هذه المدات. Depuis février 2019 الى يومنا هذا خاوتي راكم تشوفوا جزنا على مراحل, on est passé par une période, certaines périodes assez difficiles pour nous et d'autres كنا قادرين نخرجوا منها فيكتوريو, ولكن كانت اسباب راكم كامل على بالكم فيها اللي دخلنا فيها باب التخوينات وباب لي ديفيزيون وباب التفرقه et tout ça. On voit aujourd'hui qu'il y a صحوه, il y a un éveil من عند الشعب الجزائري في الداخل وفي الخارج. Ceux qui sont là في la place de la République نقول لهم واصلوا يعني الالتحاق dans la place de la République constamment, tous les dimanches, à chaque fois qu'il y a un rassemblement, une action, une marche. On a besoin de tout le monde. Cette révolution راهي تاع كل الجزائريين والجزائريات في الداخل وفي الخارج. ما راهيش تاع جماعه وحده برك, وما راهيش تاع طائفه ولا تاع تيار معين. هذه الثوره دارها شباب, دارها دي جون اللي كسروا حاجز الخوف. رابليفو كي خرجوا قدموا صدورهم وكانوا يقولوا لهم لو كان تخرجوا نديروا الشعب هذا ما خافش الشباب وخرج واني كسر حاجز الخوف. اللي راهي امانه بين يدينا كاع كيما رانا اليوم, ورانا كل مسؤولين على هذه الامانه. الناس نحشموا برك من هاد المليجان اللي راهم يموتوا في البحر في البوطي باسكو راهم هاربين من الجزائر اللي عطينا لهم العهد فيها باش نكملوا الثوره ديالنا, وما كناش يعني بالمرصاد كيما نقولوا ني با لي جوسكو بو. بعد شفنا بعد دي جون اللي زون ابوندوني ليدي باش يهاجروا كلونديستينمون فيا البوطي. Ils ont abandonné, كسروا اللوح كما نقولوا, كسروا اللوحه وقعدوا باش يخدموا في الجزائر. ولكن كي شافونا باللي خرجنا على المسار نتاع المطالب الشرعيه اللي هي الاولى اللي كانت العهده الخامسه لبوتفليقه, et après on a enchaîné automatiquement. Dieu merci d'ailleurs, nous sommes progressistes, nous progressons vers d'autres revendications اللي يزيدوا من هذا المنطلق. كي نحيو حنا وحده خامسه حاب يقولوا nous attaquons لنظام ان ريجيم, وابخي نخرجوا شعارات اخرى اللي طالبين فيها. كاين اللي يقول لك خلاص انا نحينا بوتفليقه دوكا سي بون واش راكم تطالبوا. حنا خلقنا من بعد اون اونشيني باسكو ني بروغريسيست. قلنا باللي الجزائر حره ديمقراطيه, دولة عدالة وحق وقانون, اكسيتيرا. هذوما المطالب الشرعية لي روفنديكاسيون اللي نطالبوا بهم اليوم, اللي لابد علينا نرجعوا من الميدان اليوم وما نخرجوش من اطار هذه المطالب الشرعية. سي روفنديكاسيون اللي يخرجوا بهم الشباب, باسكو شاك روفنديكاسيون ميم سي اون بونس كالي بروغريسيف اي كان سور دو كونتكست المطالب الاولى اللي هي شرعية لبناء جزائر حرة ديمقراطية, دولة عدالة ودولة مساواة ودولة القانون والجمهورية الأولى الحقيقية لهذه الدولة الجزائرية. إذا خرجنا من هذه المطالب نعرفوا باللي كاين تلاعبات وكاين يعني اختراقات لمطالب. قلنا شكون مطالب الشباب اللي هذه الشباب هما اللي عندهم شرعية المطالب في أول الأمر أنهم يعودوا لهم الأمر, اللي هما اللي كسروا حاجز الخوف اللي ما قدرناش نديروا حنايا من العشرية السوداء وروح حتى لحقنا التسعينات ولحقنا الألفين وما قدرناش نحققوا هذا يعني كسر حاجز الخوف. خرجوا الشباب هذوما كسروه. على الأقل نحشموا, على الاقل خوتي نحشموا من هاد الشباب سو ديكلين. ننحني امام جثث تاع الشباب والعائلات اللي راهي تهرب من الجزائر واللي راهم يموتوا اليوم في البحر, واللي كانوا يامنوا على انهم يقعدوا في الجزائر لانهم قلنا لهم ما تجوش لهنايا لفرنسا, ما تجوش لاوروبا, قعدوا في الجزائر لبناء الجزائر. Donc on s'en a dit tout est ensemble. Qu'est-ce qui s'est passé après mes frères et sœurs? خاطر هذوك يامنوا باللي لابد علينا نخدموا اليد في اليد باش نبنيو الجزائر الحقيقيه اللي هي جزائر دوله القانون والعداله والجزائر الديمقراطيه والحره.
خرجنا من اطار المشاريع وخرجنا من اطار المشروع الحقيقي وخرجنا من اطار المطالب الشرعيه واصبحنا نغني وننشدوا يعني باناشيد وشعارات لا علاقه لها يعني في روحيه المطالب الشرعيه تاع الشباب. انت تجي شباب تقول له الدوله كذا وكذا مدنيه ماشي عسكريه ماشي اسلامويه ماشي خرطيه ماشي كذا، قال لك هذه ما ressemble pas. Je suis sorti pour autre chose qui était clair, précis et net. الشاب الجزائري شباب الجزائر كامل عندهم الاطلاع على الشبكات الفيسبوك وما يشابه. انا ما نعرفش كيف باس على الاكستيريور، انا ما نعرفش كيف باس على الاكستيريور، حبوا يعيشوا حياتهم حره يعني ايبانوي ايتترا. ولهذا نشوفوهم يجوا هذاك لو ريسك جوسكو اوروبا راهم يموتوا ويخلوا الروح تاعهم في البحر باش يجوا يعيشوا على الاقل يساكرونيزاسيون تاع حياتهم من هنايا، يعيشوا انارموني، يعيشوا حريه، يعيشوا عداله، يعيشوا احترام. هذا هي يعني المطالب الشرعيه اللي خرجنا بها، ولا بالاحرى خرجوا بها الشباب نتاعنا اولادنا اللي راهم قلنا اليوم يموتوا، اللي راهم كاين واحد اخرين راهم جايين يوصل ما رايحين يلحقوا ولا ما يلحقوش، والبعض منهم راهم لهنا لتحيتنا لهم في لا دو لا ريبوبليك، نقول لهم تحيتنا لكم اللي عيطوا لهم جماعه البعض يعطوا لهم الحراقه، انا نعيطوا لهم الجزائريين الشجعان، الشباب الشجعان اللي راهم معنا اليوم نو سولمون ما عندهمش ان ستاتيو يعني ريغولاريزي وراهم معانا في الساحه. اذا تكلمت على هذا الشيء واش حبيت نقول؟ حبيت ندير نداء لكل الجزائريين لا دياسبورا اللي راهي لهنا. Et je sais que j'aime pas le thème de la diaspora. Nous sommes des Algériens tout court et Algériennes. ننادي من هذا المنبر اليوم ونقول اصبحت ثورتنا اليوم فرض ان اوبليغاسيون على كل جزائري وجزائريه في الداخل وفي الخارج. إذا الخوتي هذه الفرور هذه الهربة هذه القدام سو بريتكست باسكو لا بلاس دو لا ريبوبليك تخترقوها جماعات ولا افكار اخرى اللي ما تشابهش المطالب الشرعيه. نعود للمطالب الشرعيه ماهيش مطالب بتاعي انا اللي ندافع عليها انا. احنا رانا هنا لسان الشعب الجزائري، الشباب اللي اليوم تحرموا من الكلام وتحرموا من التعبير عن الحريه وعن حريه الراي، لان راهم اليوم مقموعين داخل الوطن. وش راهم يديروا؟ راهم يستناو فينا احنا اليوم في المهجر. ما نقولوش لا دياسبورا، نقولوا خاوتهم من دمهم من اصلهم، راهم يستناو فينا نرجلوا ونكونوا في حوله نتاع الصح ونضربوا علينا الهبال ونضربوا علينا التفسير ونضربوا علينا البهتان ونتوحدوا كما كنا في اول الامر. اللي كان يدخل لابلاس دو لا ريبوبليك ينبهر حقيقه ويشوف ان هذا الشعب توحد في مطلب اللي هو المرور والمضي للبارح والامان لتحقيق جزائر ديمقراطيه، جزائر حره، جزائر عداله، جزائر قانون. إذن هذا الفرار للقدام ولا للوراء سموه كيما حبيتوا سو لو كوتي سا ناروج با نو زافير ريفوليسيونير. وخاوتنا اللي راهم في الداخل راهم كل يوم خاوتي خواتاتي يحلوا التليفونات نتاعهم يشوفوا زاسيور توس كوموني. الجزائريين الكل في هذا الوقت اللي يتكلم فيه هذا الضغط راهم كامل حاطين لي بورتابل ديالهم لي لايف وراهم يشوفوا كاش جديد يخرج من لابلاس دو لا ريبوبليك، لان اصبحت لابلاس دو لا ريبوبليك من 2019 هي القلب النابض للثوره الجزائريه، حبه من حبه وكارهه من كاره. هنا خاوتي في لابلاس دو لا ريبوبليك ساحه الجمهوريه اللي اصبحت اليوم منطقه نقدروا نقولوا حررناها جزائريه تقريبا كل احد، ولات البلاصه نتاعنا هذه. بلا ما نقولوا باللي كاين اجتماع، بلا ما نقولوا كاين حركه، بلا ما نقولوا كاين راسومبلومون، الناس انستانكتيفمون تجي لهنا افواج ونتلايموا لهنا، ولكن العدد نقص. هيا نديروا تحليل ونقولوا علاش نقص العدد. بوركو اون با اوجوردي كيما كنا في وقت ما كنا الالاف. الحقنا لابلاص هذه اللي وفدت 50,000 بعد شهادات، ذكرني كنا حتى 50 ولا 70,000 جزائري وجزائريه لهنا. كنا هذا داخل في هذا، ما تقدرش ترفد على بيدك، ما تقدرش ترفدها من تحت. وعلاش لحقنا لهذا الشيء؟ درنا تحاليل، درنا بيلون، وصلنا باللي كاين عوامل عديده مات هذه امورات اللي دخل في هذا الشيء هذا، كما منها التخوينات، منها كذا السبان كذا، خرجوا من الاطار ودخلوا انتهازيين وحبوا يعني يركبوا حقيقه هذه الثوره باش يمروا بها يدوها وحدهم يهربوا بها. ولكن الشاب قال لا لا لا، ليست امانتهم، هذه امانه الشباب اللي راهو داخل الوطن، ونحن ندافع على امان الشباب، لانه على الاقل كي تفكروا باللي كاين شباب ماتوا في البحر وكانت عندهم الامنيه على ان هذه الجزائر الحره الديمقراطيه
الديمقراطيه تتحقق وعلى انها تبنى هذه الجزائر الجمهوريه الجديده، وماتوا ما شافوهاش، على الاقل نحشموا منهم، نحشموا منهم خوتي خواتاتي، نحشموا منهم. وصيتك لي قلت امام الجثث نتاعهم والارواح نتاعهم نقول لهم نحن على العهد باقون. عودوا معنا خوتي، نحن على العهد، نحن على العهد، نحن على العهد باقون، ونمشي في هذه الثوره حتى تقرير المصير نتاعنا. اذا النداء اللي ننادي به اليوم خوتي دي ديسكور كون اونتون تو لي جور، احتراماتنا لكل المتدخلين، ونشكر كل المتدخلين اللي قلبه حر وقلبه سخون على الجزائر ويشقى ويخرج من داره ويديروا دي كيلومترات، كاين اللي ياخذ لاروير، كاين اللي ياخذ البيس، كاين اللي ياخذ التيتيرا، كاين اللي ياخذ التراموي حتى يلحق في هذا الجو البارد، في الجو الشتاء، في الجو تاع السخانه، ويجي ويقول دي ديسكور ويعطيونا لنا خطابات نشكروه من هذا المنبر. ولكن سي جو دي un détail aujourd'hui, j'ai envie de parler d'autre chose. باسكو السراج عينا منه، الكلام هضرناه عاودناه قلبناه سيرجناه، القديم عاود ولا جديد، كي عاود ولا جديد ولا قديم، كي ولا قديم رجعنا جديد. والفائده اليوم واش هي؟ على اننا اصبحنا الروتينيه، la routine de répéter et de re-répéter et de répéter toujours les mêmes choses, les mêmes discours qui sont الجزائر راهي مريضة، الشعب راهو كذا، والنظام راهو فلان، والجنرال راهو كذا. هذا الشيء على بالنا به يا خاوتنا، على بالنا به. nous sommes toutes et tous conscients aujourd'hui du problème algérien. نعطيكم مثال، كنت مع خويا واحد شاب راهو معانا هنا تكلمت على تمثل ان سامبل اكزومبل بور كومبروند. اكتويلمون نهضروا بالشعبويه، حتى ولو البعض ما يقبلش الشعبويه ندخلوا طون طون اون انجكت الشعبويه في ديسكور ديالنا العسى، نقيسوا كل واحد يفهمنا كل واحد. تخيلوا خوتي احنا كل جيران وساكنين في دار كبيره، شكون يعرف دار سبيطار؟ ولد بن صافي دار سبيطار مثلا، وتكسر علينا سقف، ولات الارض بكسره، ولات الباب تاع الزنقه ما تنغلق ما تنحل، ولاو يجوا اللي يديروا لي طرافيك دو دروغ يدخلوا داخل الباطيمه عندنا، ولاو يجوا اللي يديروا لي طرافيك تاع السلاح داخل الباطيمه تاعنا، ولاو يطلعوا يطرطبوا في بيوتنا ويغتصبوا بناتنا. يعني هذا الشيء شغل تقلقنا منه، وقلنا باللي هذه الارض هذه دارنا ولات اليوم ما فيهاش امان، السقف مكسر، الزجاج مكسر، تدخلنا الشتاء، في وقت الشتاء تدخلنا السخانه، في وقت السخانه المجيريه مبوشيه، كي تصب الشتاء نغرقوا. الجزائر هي الجزائر، الباب ما تتغلقش، الحدود مهدده في خطر، السكان الداخل والشعب رانا في خطر. وانا كل يوم نقولوا عندنا سقف مكسر، عندنا سيقو محاشاكم مبوشي، عندنا ناس براويه يدخلوا الباطيمون تاعنا ما راش في امان. عاودناها العقل سيدي ما عليناش درنا التوعيه، حلبنا خوتنا كامل وقلنا لهم على كل حال راكم كنتم ادرى بالامر لانكم راكم ساكنين في هذه الدار، ونكون في بعض الجيل باللي ما كناش على بالنا. اذا واش درنا؟ درنا بريس دو كونسيونس تو سامبلومون، نو زافون راسومبلي تو الموند وقلنا التغيير، يا نحيو الكارديان عهده خامسه، يا نبدلوا السيستم داخل الامام افيك موفمون سانديكال، نديروا سانديكال ونشوفوا كيفاش ننظموا امورنا الداخل. صافي عامين ونص 33 شهر، 33 mois du mois de février 2019 à nos jours، 33 mois je les ai comptés jour par jour، وحنا نقولوا باللي سقف مكسر، وحنا رانا نقولوا باللي الباب مكسره، وحنا نقولوا باللي راهم يدخلوا دي فوايو داخل الامام، وانا نقولوا باللي رانا نقولوا واحد الوقت يعني طلعنا شويه دان كرون وقلنا لابد علينا نتنظم، لابد علينا نتوحدوا كجيران ونسيو كيفاش نحاولوا على الاقل نصيبوا الحلول. درنا 4 شهور باش تلاقينا بدينا نهضروا، بدات الناس توافق الفكره تاع نتوحدوا كجيران ونصيبوا الحلول ونتنظموا. خوتي لابيل دوجوردي ديسي، je ne suis pas ici pour me répéter, pour répéter ce que disent les uns et les autres مع احتراماتي لكل التدخلات، mais je suis là pour choquer. Parce que si on ne choque pas, nous allons rester dans la routine. Et si nous restons dans la routine, nous allons passer un contrôle de 3 mois qui va donner une date en 2024. تلقاو لهنا مازال نهضروا النظام الجزائري والجنرال، الشعب الجزائري مقبول، ما عندناش باش نداويو الاكسجين. سي بون تو سا نو لافون كومبري، ديو ميرسي. اوجوردي النداء اللي ناديو بنا انا نقولوا للجيران اللي راهم ساكنين داخل هذه السكنه هذه، هيا نتجلسوا ونقعدوا حقيقه ونخدموا اليد في اليد
ونحطوا كل الافكار تاعنا ونوزالون كروزي دون لا ماتيير غريز ونخرجوا تو سكون دون لي تريك على الاقل باش نعتذر قدام الشباب اللي ماتوا في البحر سيدات كنا اوجوردي امام ارواح هاد الشهداء اللي هربوا من الوطن وماتوا والبعض اللي مازالوا من الداخل يعانيوا. على الاقل واش نديروا اليوم؟ نمشيو حقيقه لنداء على اننا نمشيو نتنظموا لاننا صافي تخي لونطون كون ابلي للتنظيم صافي تخي لونطون كو نو افون ابلي لونيفيكاسيون اي لونيون كما قالت خدنا فريده جو سوي انتيرمون انتيغرالمون داكور يا لونيفيكاسيون اوتور دون اكسيون اي يا لونيون دو بوبل لونيفيكاسيون اون بو لا فير ميم ايبوكريتمون ما عليناش باش نهفوا نخلعوا النظام قرارنا موحدين ولكن nous devons passer aujourd'hui à la sincérité et nous unir, nous unir toutes et tous comme on est autour d'un quoi? D'un projet. واش هذا هو البروجي؟ انا ما راح نفتي عليك ما راح نبدا عليك ما نخلق لك حاجه جديده. في 2019 فيفري نادى الشباب الجزائر قال دوله مدنيه ليست عسكريه. نادى الشباب الجزائري قال جزائر حره ديمقراطيه. قال نبنيها ديمقراطيه لا شرقيه ولا غربيه. ما عندي ما نزيدك على الاقل نكونوا رجاله فخوله وما نكونوش خداعين ومنافقين ونقعدوا نطولوا في الحكايه كونكم ما فهمنا والو وحنا رانا فاهمين كلش. والشباب الداخل الوطن راه مازال ينتظر. واش راه ينتظر؟ راه ينتظر فينا اليوم ماشي بلا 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 الهضره هذه اللي نهضروا فيها كل يوم وراه كامل احنا حاكمين ونقراو. الشعب كره القرايه واش كره الهضره. اليوم الشعب il a besoin d'une concrétisation d'un vrai projet اللي ندوروا به كلنا كيما رانا. Et nous allons toutes et tous avancer, jeunes, moins jeunes, femmes, hommes, pour réaliser concrètement ce projet في الميدان وفي كل في الميادين الأخرى. هذا هو الانتظار خوتي خواتاتي من شعبنا الجزائري يتحب حقيقة على أن الجزائر تتحرر وعلى أن الجزائر تصبح لها سيادة يعني إقليمية على أن تصبح منطقة شمال إفريقيا قوة اللي كانت عليه في وقت ماسيليسا ويغورطا وروح حتى الوقت وين تحررت الجزائر من 1962 ونخرجوا من الكذب ونخرجوا من التنوفيق ونخرجوا من البروغرام كو جي با انفي دو لي دوني ان نون نخرجوا من الشعارات الفارغه اللي دارت علينا اكثر من اللي ساعدتنا ونخرجوا من التقسيم ونخرجوا من لا ديفيزيون ونخرجوا من التخوين ونخرجوا nous devons redevenir comme on l'a été déjà en 2019 un peuple uni. Donc si on a envie franchement d'aller vers ça خوتي خواتاتي النداء راهو اليوم انا مانيش منافق مع خوتي sinon je prends mes clics et mes claques je rentre chez moi je ferme ma fenêtre et je ferme ma porte ونحي الفيسبوك تاعي et je ne participerai plus jamais في مشروع نسميه مشروع نفاق. هذا مشروع نفاق كي نقعدوا 33 شهر وحنا نهضروا في حاجه على بالك بها وعلى بالي بها وعلى بالنا بها كل كيما رانا باللي هذيك هي لا سوليسيون. اي نو سوم لا اونكور 33 موا بلو طار اي نو ريسكون دو باسي 33 موا دوغ. على بالك وانا على بالي كيما قال هاشم الله يرحمه على بالي وعلى بالك كاع على بالنا كاع محل البين وكاع نقراوها في السماء. برك انا من الفيس ما نديش روحي ما فهمتش ما نديش روحي ما لحقتش المعلومه والله غير على بالك وانت على بالك وانت على بالك وانت على بالك على بالنا كاع واش كيسكون افير اجوردي لابيل دوجوردي اي réalisons ce projet dont on parle depuis maintenant des mois et des mois اللي هو هيا يا رب نمشيو نقعدوا هيا نروحوا نقعدوا هيا نهضروا يكون غادي نجوجي دو لوا اي دو بخي بلا ما على بالوش عندك في راسك. خرجونا من التوسويس وهي نمشيو نقعدوا يوم بارل دون نيمبورت كيل لونغ كو لي شان دو شكسبير ولا تاع نجسكي هيا نهضروا بالقبايليه بالعربيه بالشره نهضروا بالفوطيه نهضروا. قال واش هو المشكل اللي رانا فيه؟ واش من المشكل اللي رانا فيه اليوم خاوتي اليوم؟ راهو مشكل وحده ومشكل تنظيم. يا rien qui ne fonctionne sans être organisé, rien qui ne fonctionne et on attend des résultats aveuglement et on n'est pas unis. الحل راهو باين نتوحدوا ونتنظموا. وإذا مشينا للوحدة والتنظيم ce n'est pas des propos dans l'air. Il faut que ça sorte du cœur et des tripes pour aller vers des oreilles attentives qui ont le même cœur que moi et le même trip que moi.
Les tripes que tu as, les tripes que j'ai, le cœur que tu as et le cœur que j'ai, يعم فيه وطن كبير واسمه الجزائر. Cette Algérie que nous voulons tous et tous construire demain, là où كل عند الناس راكم تشوفوا فيهم هنا اليوم, on n'aura plus besoin d'y rester une seconde. ندخلوا كل كيما رانا الوطن باش نبنيو الوطن حقيقة. كيفاش نبنيو الوطن؟ نبنيو بهذا الشعب الجزائري اللي راهو اليوم في المهجر من كندا إلى أمريكا إلى روسيا إلى الصين إلى اليابان إلى أوروبا 26 دولة إلى أفريقيا. ندخلوا نبنيو الوطن تاعنا يا خوتي. عينا من هذه الشرذمة القليلة. لا دايرة في التير، عيب علينا. رانا زعما شعب كبير، رانا نقولوا رانا فايتين 40 مليون، رانا نقولوا بصح واش درنا؟ أعطونا اليوم البديل. اللي عنده بديل خير من التنظيم وخير من الوحده يتقدم يعطيه الناس يسمعوا له. ولكن الفكره تحارب الفكره، والفكره تطور الفكره، والفكره تلد الفكره، والفكره تمشي الى التفكير، والتفكير يمشي بنا الى التنظيم والى الجلوس ونصرحوا بعضنا. ما نخافش من المشروع تاعك. انت اسلاموي، انا ما نحبش كلمه اسلاموي، انا نقول انسان محافظ. ما تدخلوناش في البلبله وتدخلونا في الاكستريميزم حتى ديروا لنا مشروع هذا ارهابي وهذا كذا. نتكلم عن الجزائر المحافظ. كل الجزائريين محافظون، ولكن كل الجزائريين ديمقراطيون. روسا كيفاش نديروا لها؟ نقسموها. شغل هذيك تاع الفرمات خصوها 4 نعيشوا فيها الكل. راكم شايفين رانا عايشين في اوروبا، رانا عايشين هنا في باريس، كاع عندنا افكار مختلفه. كاش واحد تعدى عليك، كاش واحد جا قال لك ما تمشيش هكذا ما تهضرش هكذا. جا واحد قال لك نحي العلم تاع الجزائر. كيفاش رانا غرباء ورانا عايشين في ارض اوروبيه ومستعمر قديم ومستعمر حديث ورانا ندوروا. ما كان واحد يقلقنا. كيفاش ما نقدرش نعيشوا بهذا الشيء في ارضنا؟ هل هي عنصريه؟ بارك الله فيك خويا. إن لم تكن عنصريه فسنعطونا الاسم نتاعها وشنو هي. واذا كانت حاجه اخرى نسموها. خوتي باش ما نطولش عليكم ما يطول، سمحوا لي النداء الاخير. جي كوم ان سومبلون دو بروبوزيسيون. علاش باش نجيب الاتحاد نتاعنا كل هنا؟ نوز الون كونستروي مثلا ولا رياليزي، نروحوا الى خلق اون اسوسياسيون دو حراكيست الجيريان على ليترونجي، وناديو كل خاوتي اللي راه بالله الا من اقصى نفسه. حنا نقولوا ما نقصيو حتى واحد، غير اللي يقصي هو نفسه. ما دامنا في المطالب الشرعيه الديمقراطيه ودوله القانون والعداله ما نخرجوش من الاطار. قليلا راك داكور مع هادو ما راك معانا، ولا ما راكش معانا انت اللي قصد نفسك، لان نحن ننادي بمطالب الشباب نتاع 19 ولا فبراير 2019. نقدروا نمشوا الى مثلا حل من الحلول، نديروا جمعيه حراكيه. انت ما نقولوش دياسبورا للجزائر، ما كاينش الداخل والخارج، بس نقولوا الداخل والخارج ديجا لا اون بارتي دون ان برينسيپ دو ديفيزيون. كاين شعب واحد، نصف في الخارج ونصف في الداخل، ما كاينش الداخل والخارج. نحن شعب واحد. غدوه ثاني مولي يدخل الجزائر يولي جزائري تاع الداخل. ما يكونش انا نجي نقول انا جزائري تاع الخارج. انا جزائري، انت جزائري. هيا نتوحدوا حقيقه. لا بير ايفيت اجوردي باسكو نوز افون طون بارلي دو تانديم، طون بارلي دو الوحده اللي ما سمعناش. يعني الممثلين يعني اونتر بارونتيز اللي راهم يدعوا بنفسهم الممثلين، ولا البعض اللي راهم يدعوا على انهم هما راهم ينظموا. يا خوتي رانا نستناو فيكم باش تناديونا بونوز ابلي بونوز اسواغ. رانا متشوقين، رانا عطشانين نقعدوا. جي اونفي تيكوتي طون في تيكوتي. هاو النداء راهو درناه بكل شجاعه من هذا المنبر. نشكروا تو لي ميليتون ميليتون اكتيفيست اوبوزون سياسيين جزائريين مناضلين على اننا نمشي غدا نقعدوا باش نتنظموا ونتوحدوا حقيقه. ويعطيكم الصحه والله يعطيك الصراحه المساجين في الداخل في الوطن ويعطيكم الخير. شكرا اخي دير ميمون. دونك بارك الله فيك على المداخله وهذه الافكار. الان الكلمه لاخي حمدي يتقدم بالافكار تاعو. ماذا بك خويا حمدي ما تطولش خاطر مازال نور الدين، مازال مصعب ومازال جماعه كبيره. Juste parce qu'il y avait une polémique la dernière fois, il y avait une petite polémique autour de son discours. Franchement, on a trouvé une solution pour le problème de 90, 91 et la décennie noire. Hein, parce que يعطيكم الصحة المتابعة. جي اونفي دو فو راشوتي خوتي، تحية لكم في الداخل وفي الخارج في كل يعني العالم. خوتنا الجزائريين راكم سمعتوا النداء اليوم. درنا نداء باش نخرجوا من النفاق اللي نضلوا نهار كامل حنا نقولوا نتوحدوا نتنظموا نتوحدوا نتنظموا. On en a marre de ces discours répétitifs. Nous allons aujourd'hui avec cet appel réaliser, concrétiser réellement هذه المطلب. هذا
الانيسياتيف، هذه المبادره باش نمشيو حقيقه على اننا نجلسوا ونبداو نخدموا في شغلنا في الامورات نتاعنا. بارطاجيو ماكسيموم خوتي، ما نخلوش الناس تتلاعب بينا اونكور شهور وشهور في حكايه هيا نروحوا نقعدوا، هيا نروحوا نتنظموا. سي بون، هضرنا والشعب راه مقنع، والشعب كله راه مقنع باللي بلا وحده وبلا تنظيم on ne peut pas aller plus loin que ça. Nous allons rester tourner que autour de ce pot-là et nous allons nous essouffler finalement. نعياو بعد كل واحد تيبو يدخل دارو. اذا الحل هو التنظيم والوحده. هيا النداء راهو درناه. خوتي في الداخل، اقول خوتي في الداخل، شاركوا معنا في هذا المشروع، بارطاجي هذا اللايف، بارطاجيو لي سيدي هذوما ما بيناتكم، ونروحوا نطبطبوا عند الناس الكل اللي راهم اليوم معنيين عن قريب ولا عن بعيد، حتى ولو ان الثوره اليوم اصبحت اكثر من كل يوم. واجب علينا كل الجزائريات على اننا ندق في الابواب نتاع الناس اللي كانت تتكلم باسم الثوره في وقت ما، وواحد اخرين كيما ايمرجي من هذه الثوره يعني الحراكيه، على اننا نمضوا حقيقه للتنظيم ونمشي ونتكلموا في بعضنا ونجلسوا ونخلقوا محاور احاديث ونتفاهموا ونتبادلوا الاراء بيناتنا حتى نمضيو بور امباكت ناسيونال، معاهده وطنيه بين كل افراد الشعب الجزائري على اننا نمشي لنتنظم ونبني نهائيا هذا المشروع اللي هو يعني مطالبه الشرعيه هي الدوله القانونيه، دوله العداله، الجزائر الحره الديمقراطيه وذات السياده. هذه يا خوتي، يعطيكم الصحه على المتابعه. نقول لكم شاركوا معنا في البارطاج هذايا ان ماكسيموم. تو سكو جو بوف دير، جو فو ريميرسي يعني انورميمون على المتابعه وعلى ان لو بارطاج تاعكم. زيدوا بارطاجيو ماكسيموم حتى يوصل الكلام لكل الجزائريين. يكون عندنا لقاءات خوتنا في ايام المقبله. خوتي اللي راكم معنيين حقيقه بهذه المبادره، اعملوا في الميدان، اعملوا حقيقه في الداخل وفي الخارج على اننا نمضي لتوحيد صفوفنا ونمضي الى فكره التنظيم، ونجلس لننظم انفسنا حتى ان لا تصبح هذه شعارات هي اخرى، شعارات فارغه لا محتوى لها ولا اصل ولا روحيه لها. حافظوا على هذه الشعارات اللي هي الدوله المدنيه ولا عسكريه، الجزائر الحره الديمقراطيه، الدوله ذات القانون والعداله، دوله السياده ودوله الوحده والتنظيم. هيا نمضي الى الوحده الحقيقيه، هيا نجلس نتنظم. النداء راه اليوم من ساحه الجمهوريه. خوتي، يكون لنا الشجاعه ويكون لنا الشرف على ان ننادي اليوم من هذا المنبر باش نمشيو ونروحوا نقعدوا حقيقه، واللي ما يجيش يقعد خوتي فقد اقصى نفسه. وانتم الشعب الجزائري تذكروا عندها كالكو طون اون اريير، عندها كالكو سيمان كنا نقولوا نحطوا ساحه الجمهوريه تحت المجهر. كي قلنا تحت المجهر ما كناش نتكلموا باش غير نتكلموا، كنا نتكلموا لانه مشروع ومازال هذا المشروع يمشي. حطوا ساحه الجمهوريه تحت المجهر حتى تعلموا انتم بكل تاكيد شكون اللي راه يكسر وشكون اللي راه يعمل حقيقه في فكره الوحده والتنظيم. اللي ما يمشيش معنا في هذا لابير نتاع الفكره والتنظيم فقد اقصى نفسه. وانتم راكم دايرين كل واحد تحت المجهر، ويكون لكم انتم غدوه الشرف على انكم انتم تقولون شكون اللي كان يضر في الثوره وشكون اللي يتلاعب بالثوره. اذا راهي مسؤوليه عندكم كما راهي مسؤوليه عندنا. احنا من عندنا هنا نديروا واش نقدروا، وانتم من فضلكم الداخل ديروا واش تقدروا، وباش راكم ديروا انتم ونديروا احنا. هذا هو الشيء اللي راح يمر بنا الى بر الامان، وعلى اننا صح راح نقعدوا. المشروع دركا خوتي بعد ما كنا في الفكره والتفكير والوحده والتنظيم والاستراتيجيه والاليات والنشاط كذا، اليوم المشروع يعني لو مو دور تاعنا اللي راهو يدور بيناتنا، الشعار اللي راهو يدور بيناتنا، هيا نجلس لنتحاور، هيا نجلس لنتنظم، هيا نجلس لنخرج افيك ان باكت، معاهده نسميوها توافقيه وطنيه بين كل اطراف ممثلي هذا الشعب. وهيا نتوحد حقيقه. باسون ماتونو دو لا تيوري على براتيك، il est temps de passer à la pratique. يعطيكم الخير خوتي في الداخل، يعطيكم الخير خوتي في الخارج. بارطاجيو ماكسيموم قلت لكم. يكون لنا لقاء عن قريب. ميرسي بوكو والى لقاء قريب. شكرا.